Hello everyone, this is Latifa الجماز. Today we're going to talk about grammar. First of all, I would like to thank Learn by Heart Initiative for letting me be a part of your learning journey. طبعا أهلا وسهلا بالجميع. اليوم نتكلم عن قواعد اللغة الإنجليزية، كيف نتعلم القواعد وش أساسيات القواعد في اللغة الإنجليزية. أبغى برضو أقدم شكري للمبادرة لأنها خلتني أكون جزء من رحلة التعلم معكم. طبعا في البداية بناخذ 4 خطوات لتعلم قواعد اللغة الإنجليزية، بعدين بناخذ 17 قاعدة مهمة في اللغة الإنجليزية، وبعد كذا بزودكم بالريفرنس، وفي الأخيرة بستقبل أسئلتكم لمدة تقريبا نص ساعة، وبرفق حسابي في تويتر يسوون ريتويت المبادرة لو أي أحد يبغى يسأل أسئلة تتعلق بدرسنا اليوم إن شاء الله. So there are 4 steps to learn English grammar. First of all, we are going to have a goal. طبعا في البداية لازم يكون عندك هدف. إيش تحس النقص عندك؟ هل هو مثلا في الأسماء، في الأفعال، في تركيب الجملة، في قواعد مثلا الزمن الماضي أو الزمن المضارع؟ فدائما لازم يكون عندك هدف. هل أنت محتاج دراسة القواعد ليش؟ للدراسة الأكاديمية مثلا، أو لمقابلة عمل؟ وش بالضبط اللي أنت محتاجه عشان تشتغل على نفسك بناء على هذه الاحتياجات؟ First of all, we should have a goal. The second one, we should break the goal down into smaller goals. So this one. إذن بما أن حددنا وش الهدف الأساسي، إيش الغاية من تعلمنا للقواعد، أو إيش النقص عندنا، بعدين بنقسم النقص هذا أو الهدف الأساسي. إذن نقسم الهدف الأساسي إلى أهداف فرعية. مثلا هل إحنا محتاجين إلى الزمن الماضي؟ طيب الزمن الماضي فيه تحته تتدرج عدة أزمنة. مثلا هل إحنا محتاجين بناء الجملة؟ لازم نعرف مثلا الجملة إيش تحتوي، فعل، فاعل، مفعول به، صفة، حال. فإذا منا عرفنا إيش الهدف الأساسي، نقسم بعده أهداف ثانية عشان نسهل علينا عملية التعلم ولا تصير كلها شيء كبير، يعني نقسم حبة حبة عشان نستوعبها. Then the third one is focus on one topic at a time. زي ما قلنا، بما أن الآن قسمنا إلى أهداف فرعية في النقطة اللي قبل، الآن بنركز على بس هدف واحد أو موضوع واحد. ما نحاول نجمع كل تركيب الجملة والأزمنة والمثلا حروف الجر وحروف جر الزمان والمكان، لا، نركز على هدف واحد عشان نستوعبه تماما. So focus on one topic at a time. The last step is study a few minutes a day. So let's try to mark it here. Study a few minutes a day. أهم شيء في عملية التعلم هو الاستمرارية. So continuity. لو نخلي في اليوم الواحد ربع ساعة، 15 دقائق كافية إن نتعلم فيها اللغة الإنجليزية، لكن أهم شيء الاستمرارية. نحط الهدف، بما أن الهدف واضح واحد، درسنا هذا الهدف إلى مثلا ربع ساعة، 20 دقيقة، أهم شيء وقت محدد في اليوم. هذه الاستمرارية تخليك تقريبا يعني تعرف القاعدة، تمارس القاعدة هذه في القراءة، في الكتابة، تمارس القاعدة هذه عند التحدث، تسجل نفسك وانت تقرأ نص مثلا، تحاول تدور القاعدة هذه اللي أنت تدرسها، تدورها بين السطور. برضو وانت تكتب تحاول تكتب القاعدة ألين تصل إلى مرحلة الإتقان. فإذا نهاية ال4 خطوات هذه مثل ما قلنا أن نمارس دراسة القواعد وتعلم القواعد عدة دقائق في اليوم، وتكون هذه الدقائق متضمنة تعلم اللغة الإنجليزية في سياق. يعني ما نتعلم القواعد بالحالها بس ونطبق أمثلة، لا، هذه طريقة خاطئة. لا، نتعلمها في مع ال4 مهارات اللي هي مثلا نستمع،
ونحاول أننا نستمع للقاعدة هل هي موجودة في هذا النص اللي نسمعه. نقرأ ونبحث عن القاعدة، نكتب ونكتب القاعدة. يعني في كل المهارات نتحدث ونحاول نسجل أنفسنا ونسمع نفسنا وحنا قاعدين نطبق القاعدة. بس أهم شيء ما تكون بس يعني أمثلة قواعد يعني ودراسة قواعد بحتة، لا، لأن التعلم يجب أن يكون ضمن سياق، ما نتعلم كذا في فرق، عشان يكون بإذن الله يعني أطول أثره ويعني أعمق في النفس. وبكذا نكون خلصنا المرحلة الأولى من درسنا اللي هي 4 خطوات لتعلم قواعد اللغة الإنجليزية. So 4 steps for learning English grammar. The first one is have a goal. The second one, break the goal down into smaller goals. The third one, focus on one topic at a time. Then the last one is study a few minutes a day. Then we shouldn't forget that we should always study grammar in a context. So لازم دائما ندرس القواعد في سياق، نحدد الهدف بداية، بعدين نقسم الهدف إلى أهداف فرعية أو جزئية. بعد ذلك نختار عنوان محدد ويتم التركيز عليه، ثم ندرس باستمرارية في كل يوم لمدة عدة دقائق، ويكون ذلك في سياق وبضمن تضمين المهارات ال4 للغة الإنجليزية. Now we're moving to the second part of our lesson. It's advanced grammar rules that confuse most English learners. طبعا أغلب متعلمين اللغة الإنجليزية سواء كانوا مبتدئين في المرحلة المتوسطة أو المتقدمة يعني يرتكبون أخطاء في تعلم اللغة الإنجليزية. هذه الأخطاء يعني أحيانا تكون منتشرة بين الطلاب وبين متعلمين اللغة الإنجليزية، وأيضا تكون يعني مثلا الطلاب العرب عندهم أخطاء معينة، الطلاب الصينيين عندهم أخطاء معينة، فتكون يعني محددة بالنسبة للغة حتى أحيانا يعني. فالآن نبغى نعرف إيش هذه الأخطاء وكيف نقدر نصلحها، لأن أحيانا إذا عرفت أنت إيش خطأك وصرت واعبة قدرت تصلحها بطريقة أفضل يعني. وهذه تحتوي إلى تقريبا 17 نقطة بنتكلم عنها بشكل يعني بعضها سريع وبعضها شكل مفصل. So the first rule is that a complete sentence involves a noun and a verb. أي جملة مكتملة في اللغة الإنجليزية يجب أن تحتوي على فعل وفاعل. So every sentence consists of a subject and an action. So a complete sentence is he runs. هنا جملة كاملة he runs. أو ركض أحمد. The dog ran. أيضا هنا جملة كاملة. ليه؟ لأن فيها فاعل وفعل. جملة غير مكتملة مثلا أو غير صحيحة هي yesterday afternoon. Where is the subject? Where is the verb? So هنا ما عندنا لا فعل ولا فاعل. فإذا اللغة في اللغة الإنجليزية على الأقل يجب أن تحتوي على فعل وفاعل. طبعا الجمل المعقدة أكثر فيها مفعول به، فيها clauses، فيها أحرف جر زيادة، تكون متعمقة أكثر. هذه الخطوة الثانية في تعلم اللغة الإنجليزية، لكن يجب دائما أن نتأكد من أن جملتنا فيها فعل وفاعل. So the second important rule to our lesson is always check for subject and verb agreement، اللي هو توافق الفعل مع الفاعل. إذا كان الفاعل مفرد الفعل يجب أن يكون مفرد معه، إذا كان الفاعل جمع أو شخصين أو ثلاثة أو شيئين أو ثلاثة يكون الفعل يتوافق مع الجمع يعني يصير بدون S. فإذا the subject of the sentence has to agree with its verb. The subject of a sentence can be either singular or plural. إذن السبجكت اللي هو الفاعل ممكن يكون مفرد أو يكون جمع. في الحالة الأولى she likes pizza. She likes she likes pizza. الحالة الثانية they like burgers. They like, there is no S. So اللي هو الجملة الأولى مفرد، الفعل يكون مفرد متوافق معه. المثال الثاني جمع، الفعل يكون متوافق مع الجمع فيكون بدون اس. هذا طبعا في حال انه يكون مضارع. Then another correct example is they are at school. They are ما قلنا they is. Okay, so incorrect example is they is at school. ما نقول they ما تجي مع is and they جمع is للمفرد. أيضا في حالة أخرى متى يكون لما تكون اثنين من الفاعل مجموعين بأنت، هنا تعامل معاملة الجمع. يعني مثلا نقول فلان وفلان، الكتب والدفاتر. So أحمد and Ali. So books and pencils. Whatever. إذا كانت في هنا نضيف عليها are. So books and pencils are important
هنا مجموعة بآند. أوكي. مثلا عندنا نقول هنا إنه أيضا لكن إذا كانت or اللي هي أو تعامل معاملة المفرد. لما نقول أحمد or Ali is coming today مثلا. أوكي. فإذا تعامل معاملة المفرد. لأن نيجي الحالة أخرى اللي هي collective nouns. إيش هي collective nouns؟ اللي هي family team. يعني الفاميلي بالعادة فيها عدد مثلا 4-5 أشخاص في الأسرة. تيم يكون مثلا فريق مكون من 12 شخص. فهذه تعامل معاملة المفرد. So family and teams are collective nouns and are treated as a singular nouns and they require a singular verb. تحتاج فعل مفرد وهي تعامل معاملة المفرد. لكن ما ننسى أيضا أن هذه في لها حالات شاذة ارجعوا لها اللي هي اسمها collective nouns اللي هي الجموع اللي تعامل معاملة المفرد. أحيانا ما تعامل معاملة المفرد في حالات شاذة إذا كنا نقصدهم فردا أو شيء زي كذا يحتاج تعمق أكثر. نرجع هنا للي قلناه قبل شوي اللي هي لما نجمع بآند بين مفردين تعامل معاملة الجمع. وهذه عدة أمثلة لها. So when there are more than one subject connected by and it's a compound subject. تسميها compound subject and it's considered as a plural. So the examples here, Lily and Tom want to order pizza. So Lily and Tom عاملهم زي they because they are two. Okay, so they want to order a pizza. Matt and I are going for a walk. Matt and I اللي هي we تعامل معاملة we are going for a walk. A book, a few cards and pencils were on the table. So a book, a few cards and pencils. هذه they were on the table. Okay, so تعامل معاملة الجمع هنا. فإذا قلنا أي فاعل مفرد جمع مع عدة فاعل مفرد تكون يعامل معاملة. Another important rule to take into consideration is to avoid sentence fragments at all costs, as incomplete sentences are incomplete thoughts. So إيش هي sentence fragments؟ هي الجمل غير المكتملة. لأن الجمل غير المكتملة كأنها أفكار غير مكتملة، أفكار متقطعة. أهم شيء في الجملة زي ما قلنا أو أهم عنصرين في الجملة هي الفعل والفاعل. So the most basic sentence in English has two elements, a subject and a verb. She sings, I write, they survived. So عندنا أي جملة تحتوي على فعل وفاعل هي جملة مكتملة. Having a subject and a verb is the minimum requirement for English sentences. إذا أقل شيء زي ما قلنا the minimum requirement أقل شيء الجملة الإنجليزية يجب أن تحتوي على فعل وفاعل. لكن الآن بننظر إلى بعض الأمثلة الخاطئة. إذا ما هي هذه الأمثلة الخاطئة؟ مثلا عندنا walking past the house, prefer the sandwich. بناخذ هذول المثالين walking past the house and prefer the sandwich. هنا أول جملة walking past the house وين السبجكت؟ وين الverb؟ طيب walking past the house ما في verb هنا. prefer the sandwich هنا وين السبجكت؟ prefer the sandwich. نفضل مثلا نقول I prefer the sandwich, I prefer this sandwich. أوكي. عندنا هنا full sentences. نقدر أي جملة هذول الثلاث جمل نقدر نخليها جمل كاملة أو تكون جزء من جمل طويلة أو جمل معقدة. مثلا walking past the house I noticed the lights were on. So walking past the house صارت زي clause في البداية فإذا أضفنا عليها جملة صارت جملة مكتملة. I would prefer this sandwich, I would prefer this sandwich. So هنا أيضا صارت هذه جملة مكتملة لأن أضفنا إليها فاعل. Another confusion is incorrect word order اللي هو لما الجملة تكون الكلمات متلخبطة فيها يعني غير منظمة أو الفعل سابق الفاعل أو مفعول به سابق فإذا اللي هو ترتيب الجملة يكون خاطئ. So incorrect example is marked the exam. خطأ هذا ما نقول is marked the exam دائما نقول is the exam marked. is the exam marked. So دائما the word order of sentences is different between the languages. عشان كذا يعتبر يعني صعب علينا لأن مثلا ترتيب الجملة في اللغة العربية مختلف عن ترتيبها في اللغة الإنجليزية فهذا شوي صعب المسألة على التعلم. فإذا لازم نعرف مثلا إيش هو ترتيب الصحيح للجملة في اللغة الإنجليزية. إذا لما الجملة الإنجليزية مثلا عندنا هنا subject verb object دائما نبدأ بالفاعل بعد ذلك الفعل بعد ذلك المفعول به. مثلا
Sarah eats apple every day for example. فدائما نبدأ بالفاعل، لكن الجملة العربية تبدأ بالفعل، بعد ذلك الفاعل، بعد ذلك المفعول به. إذن بدل ما نقول Sarah eats apple every day نقول تأكل سارة التفاح كل يوم. تأكل سارة التفاح كل يوم. واضح عندي هذا الاختلاف بين الجمل، لكن أيضا الاختلاف في الأسئلة يحتوي على أفعال مساعدة ما نستخدمها في اللغة العربية، يحتوي يعني يكون فيه تعقيد أكثر. فدائما الأسئلة على حسب الزمن يختلف الفعل المساعد فإذا فيها تقسيمات أكثر. فدائما ونجي القاعدة اللي بعدها اللي هي عشان يكون جملنا مشابهة لجمل المتحدثين الأصليين للغة. So we need to form compound sentences to be more like native speakers. Okay. طبعا الجمل المتصلة لما تكون جملتين واصلينهم بأند أو or تكون تقريبا جملة يعني أكثر يعني أفكار متصلة أكثر مما هي جمل مقطعة يعني للمستمع. فمثلا instead of the dog ran he was fast نقول the dog ran and he was fast، بدل ما نقول we looked for the missing book we could not find it نقول we looked for the missing book but could not find it. فواضح كذا إنها تكون two related thoughts rather than forming two separate sentences. بدل جملتين منفصلات تكون لا فكرتين متصلات بشكل أفضل. So to be more fluent in English language we need to practice using conditional phrases. إيش هي conditional phrases؟ هي مثل لما نقول لو، ماذا لو مثلا سألت أمي كانت بتوافق إني أروح مثلا المطعم أو للمحل، لو ذاكرت زين كان نجحت، لو أمطرت مثلا طلعنا للبر. فإذا هذه دائما حتى حنا في لغتنا العربية نستخدمها، لو، ماذا لو، ما يعني فنستخدمها أيضا في اللغة الإنجليزية ودائما يستخدموها في المحادثة، فيجب أن نتقن أيضا هذا الشيء. مثلا نقدر نقول هنا إيش معنى conditional phrase؟ أول شيء يجي جزء منها صحيح والجزء الثاني غير صحيح من الجملة. إذن one part of the sentence is true only if the other part is true، يعني ما يتفق، ما يمكن يكون الجزء الأول صحيح إلا إذا كان الجزء الثاني صحيح. If you ask your mother then she will take you to the store. هنا نقول then إذا كنا بس في speaking، ترى ما نكتبها كتابة. إذن في الكتابة هنا نشيل then. لما نجي نكتب كتابة أكاديمية أو أيا كان نقول if you ask your mother she will take you to the store. إذا نقول هنا then هذه مثل دائما في التحدث في speaking يعني ندخل الكلمات هذه، لكن لما نكتب then هذه ما تصير موجودة. فإذا إذا أنت سألت أمك تراها بتوافق إنك تروح للمحل الفلاني. الconditional sentence يكون الجزء منها صحيح إذا كان الجزء الثاني صحيح. إذن يعني احتمالية الصحة في جزء تعتمد على صحة الجزء الآخر. أوكي، يعني إذا كانت مثلا إذا أنا سألت أمي بتوافق، لكن إذا أنا ما سألتها ما هي موافقة. فإذا متى بأروح للمحل؟ إذا أنا سألت أمي. أوكي. طبعا الكونديشنالز أو اللي هي الجملة الشرطية في اللغة الإنجليزية لها تفريعات أكثر، ومثلا فيها البريزنت والباست، وفيها unreal present وunreal past، يعني تختلف يعني فيها جزئيات معقدة أكثر. فلازم لما تجون تدرسونها حبة حبة عشان ما تتلخبطون، أن حتى استخدام الأزمنة فيها يتلخبط، ولا تقدرون تضبطون الكونديشنال إلا لما تضبطون الأزمنة في البداية وتتقنونها إتقان تام عشان تقدرون تضبطون الكونديشنال بالطريقة الصحيحة. الكونديشنال زي ما قلنا هي الجمل الشرطية اللي نستخدمها في اللغة العربية بلو، نستخدمها في اللغة الإنجليزية if. أوكي، أحيانا when بعد اللي هي إذا. أوكي، شيء هنا الشيء من أهم القواعد في اللغة الإنجليزية اللي هي وهي أجزاء الكلام. وش أجزاء الجملة؟ الجملة يكون فيها اسم، يكون فيها حرف جر، يكون فيها فعل، فيها صفة، فيها حال، فيها روابط الكلام مثلا و أو، فيها في اللغة الإنجليزية فيها الارتكلز اللي هي تعرف، أو إذا كان مفرد يجي مع أ وآن، إذا صار معرف تكون مع ذا، مثلا the house ولا the mosque. فإذا هذه هي المعرفات في الجملة. إذا قلنا عندنا هنا عشان نركز أو نركب الجملة وتكون جملة صحيحة لازم نعرف ما هي
أجزاء الكلام. أولها مثلا اللي هو الاسم noun، يكون اسم شخص، اسم حيوان، اسم مكان، اسم شيء، فكرة، نشاط معين، شعور. الاسم أيضا يكون إما مفرد أو جمع، يعني الاسم يختلف القواعد حقته، فلازم هنا قلنا the most important thing after mastering how to structure a sentence is to learn basic part of speech اللي هي ما هي أجزاء الكلام. Part of speech could be a noun, a pronoun, a verb, an adjective, an adverb, then a preposition, then a conjunction, then an article. So this part of speech, and we have also more than that, but these are the important, the basic part of speech. عندنا هنا نقول مثلا البروناون اللي هي الضمائر زي I, you and they. بعد كذا يجي الفعل مثلا زي إيش؟ زي الأفعال المساعدة were, has, is, was, are. بعدين عندنا action verb، لا الأفعال الأساسية اللي تحتوي على معنى eats, drinks, writes، هذه كلها تسمى action verb. بينما الأفعال الثانية اللي زي were و has تسمى helping verbs. After that we should move to the adjective. The adjective modifies a noun or a pronoun. إذن adjective اللي هو الصفة تصف مين؟ الاسم أو الضمير، تصف الشخص مثلا أحمد أو هو، فإذا تصف الصفة. So the adjective describe the noun or the pronoun, okay? But the adverb modifies a verb. إذا الحال يصف الفعل، مثلا قوته، متى، سرعته، لماذا. Okay, so it moves quickly, it moves slowly، يعني مثلا قوة how much, when and where. Then we move to the preposition. Preposition اللي هو أحرف الجر. طبعا أحرف الجر لها تقسيمات كثيرة بننتقل لها بعد شوي، لكن مثلا لما نعرف أنها مثلا تعلمنا عن المكان، الزمان، الاتجاه، الحركة، الشكل، مثلا بعض أحرف الجر أمثلة إن. إذا ننتقل للي يربط الكلام بعض اللي هي conjunctions. Conjunctions إيش هي؟ and, but, or. هذه جزء من الconjunctions، هذه المشهورة منها. فإذا لما نبغى نجمع بين شخصين نقول و، أو بين شيئين but. لما نبغى ننفي نقول هذا جاء لكن الثاني ما جاء. or هذا أو هذا في اللغة العربية اللي هي مثال لها أو. conjunctions تستخدم لربط مثلا الكلمات أو لربط الجمل أحيانا يعني. بعد كده نجي articles اللي هي في definite articles and indefinite articles. indefinite articles اللي هي غير معرفة، الأشياء غير معرفة، مثلا أنا apple ولا a book غير معرف. لكن لما تجي ذا اللي هو definite article اللي هو شيء معرف أو شيء معروف من قبل الناس. Moving to the rules of part of speech اللي هي ما هي قواعد أجزاء الكلام. طبعا أجزاء الكلام لها أيضا قواعد، لكن ما أبغى أتعمق في هذا الشيء، لكن بعطيكم بس فكرة عنه عشان لما تدرسون في المستقبل وتحددون لنفسكم تعرفون إيش لها تقسيمات إضافية. For example, the nouns can be singular, plural, proper or common, collective, and etc. Pronouns could be personal, possessive, like my book, my bag. Also, adjective can be used in comparisons and also used as superlatives. So Ahmed is smarter than Ali, or Ahmed is the smartest in the class. Adverbs can be also adverbs of frequency or other kind. The conjunctions could be, we have different kind of conjunctions. Also the verb could be action verbs اللي هي الأفعال. So the verbs could be action verbs and or linking verbs. Action verbs اللي هي أفعال لها معنى like eats, writes. Linking verbs اللي هي تصل بالفعل تبين لنا الزمن is, was, has and more than that. The main verb or auxiliary helping verb هذا تقسيم ثاني اللي هو main verbs or auxiliary helping verbs. المين verbs برضو الأكشن verbs اللي لها معنى، الأفعال الأساسية. الauxiliary helping verbs هي اللي ما لها معنى لكن ترفع القاعدة أو تساعد القاعدة لتوصيل القاعدة حقت الداه اللي هي زمن القاعدة اللي هو مثلا مضارع، ماضي، present perfect
perfect, present continuous and etc. and also the articles زي ما قلنا an indefinite اللي تستخدم للأشياء الغير معرفة، that تستخدم للأشياء المعرفة أحيانا للإعلام أيضا، أو إذا كان شيء واحد من هذا الشيء يعني زي the sun اللي هي شمس واحدة عندنا. Let's move to the ninth rule here that we should choose the correct tense. إذن اختيار الزمن المناسب للقاعدة. متى نختار الزمن؟ طبعا كل زمن له تقسيماته وله قواعده المختصة. في البداية so first we will learn past, present and future. Then we should know that they are not the only verb tenses in English. We have more like the perfect, the continuous and so on. So here we have incorrect sentence. The first one, I've been in London last spring. Okay, this is incorrect. Why? Because we used last spring. We shouldn't use the a specific time with the present perfect. We have here I have been. We should say I was in London last spring. So last spring, because it's a definite time in the past, we should use it with past simple. And you know that when you are more into the rules. كيف نعرف ان هذه خطأ وهذه صح؟ لما نتعلم القواعد بشكل تفصيلي اكثر، بنحدد هدف مثلا، نحدد ان نتعلم الباست، بعدين الهدف يحتوي تحت اهداف تفصيليه، الاهداف التفصيليه مثلا past simple، past continuous، past perfect، متى نستخدم هذا، متى نستخدم هذا، متى نستخدم هذا. فكل فعل له استخداماته. يعني اللغة الإنجليزية لما تشوفون الناس يعني يتكلمون النيتيف سبيكرز يتكلمونها تكون يعني احنا ما عندنا هذه التفصيلات في اللغة العربية يعني بالأزمنة، يعني يمكن نستخدمها بالكلمات يعني لكن ليس بالأزمنة. مثلا عندنا present perfect، مثلا I've been to Canada اللي هو نستخدم have مع past participle. هذه من أكثر الأزمنة تستخدم by the native speakers. So احنا ما نستخدمها كعرب، وهذا للأسف. مفروض أننا يعني دائما نتأكد present perfect إن نستخدمها، اللي هي تقريبا في العربي زي ما نقول قد أو سبق لي وسويت هذا الشيء. أنا مثلا I've been to London، أنا قد سافرت لندن، هذا معناها أنا قد سافرت. Okay guys, we're almost half the way. So the ninth thing that we should take into consideration is learn some question tags to simplify your life. Question tags زي لما نقول مثلا ذكرت الاختبار ولا، يعني نقول جملة بعدين نسأل سؤال بعدها يعني عشان نتأكد من الجواب. Okay, so هنا the rule of forming question tags. كيف نسوي question tags? It's simple. The rule is simple. If the main verb of the sentence is positive, the question tag takes its negative form. If the main verb of the sentence is negative, has not on it, the question tag takes its positive form. So for example, she forgot her lunch, didn't she? Or she didn't forget her lunch, did she? فإذا she forgot her lunch, didn't she كان الأول مثبت والجزء الآخر منفي didn't she. لكن في الثانية she didn't forget her lunch كان الجزء الأول، فإذا she didn't forget her lunch didn't she الجزء الأول منفي negative، did she مثبت، الquestion tag نفسه مثبت لما تكون الجزء الأول منفي. He isn't going to the party, is he؟ الجزء الأول كان منفي، الجزء الثاني مثبت. وزي ما لاحظنا isn't الفعل هنا المين verb is، ونستخدم أيضا is في question tag. or he's going to the party هنا مثبتة، isn't he منفية تكون question tag. So also I'm going to have to change my plans, aren't I؟ لكن I am تختلف، دائما نقلبها aren't I، ما تقول am I. okay، فإذا هذا شوي tricky يعني تلخبط شوي، اللي هي لما نقول I am هي شوي حالة شاذة تنتبهوا لها. نكتبها هنا على الورق يمكن توضح لكم أكثر القاعدة بسهولة. القاعدة هنا. So the first one, the main verb, if the main verb is positive, the question tag is negative. Okay, then we have a comma, of course, between them. And the second one, if the main verb is negative, we have the question tag as a positive. And we always use the same auxiliary verb. Okay, don't change the auxiliary. If it's is, we use here is, isn't, for example. If it's are, we use aren't, unless if we say I am is the only rule that we should change it to aren't. Okay, so tip number 11 is learn at least a few basic prepositions that express location, movement or time.
طبعا هي أحرف الجر بالغالب تتكلم عن المكان، الزمان أو الحركة يعني، ولها استخدامات أكثر لكن نركز على هذه الثلاثة الآن. and some of them like location and movement are interchangeable، يعني نقدر نغيرها تصير مثلا in on في اللوكيشن وأيضا في الموفمنت، فبرضو ننتبه لهذا الشيء. so for example we have for location we said above and behind. Okay, so for example my hand is above the notebook, okay, but movement like against the wall, okay. When then we have time, we have after, before, during and since, on, in, on, and also for the location we use at. So try to be careful when to use them. For the preposition we also have certain rules for them, and أيضا الوقت له عدة استخدامات، يعني في مثلا حرف جر مخصص مثلا للأشهر أو السنوات، يوم معين، شهر معين، ساعة معينة، وقت من اليوم معين. هذه أيضا تلقونها لما بس تكتبون مثلا time prepositions، تبحثون تلقون صورة تسهل لكم على طول الدراسة فيها. يعني دائما الصور إذا كنتوا visual persons بتسهل لكم شوي. برضو location dictionary زي البيكتشر dictionary وهذه تلقون فيها، أو بس لما تكتبوا مثلا prepositions of location بس تبحثون في الصور في جوجل يطلع لكم أشياء تسهل لكم هذا الشيء، تسهل لكم دراسته يعني. الآن بننتقل للأبوستروفيز اللي هي الفاصلة، زي ما تشوفون هنا ريتشاردز، شفتوا الفاصلة هنا في ريتشاردز، هذا اللي بين الاسم والإس، هذا تسميها apostrophe. apostrophe related to an item which belongs to someone، إذن هي تخص الملكية اللي هي الإس تبع الملكية. okay so an item related or belongs to someone or something. so apostrophes never make a word plural، يعني ريتشارد هنا ريتشاردز الإس هنا ما تخلي ريتشارد plural. اوكي ما تكون هذه جمع، كلمة ريتشارد اللي هو اسم ريتشارد ما يكون بلورال لما نضيف عليه الاس، لا هذه هي اسم الملكية. اوكي so here we have incorrect sentence which is Richard's house is over there. Richard's without apostrophe house is over there, but the correct one is Richard's house. هنا سويت رسم بياني بس يعني اعذروني على الفوضى اللي هنا. فلما نجي نسوي الملكية عندنا ريتشارد، اوكي Richard plus house. Okay, then we have Richard's house. Look at the apostrophe and S with it. Okay, so first the name, then the name plus the item which belongs to Richard. Then we have Richard's house. We have Richard, the name, apostrophe, then S, and the item belongs to Richard. I hope this is helpful for you to understand how to use the apostrophe. Helpful thing to know about is the homophones. The homophones are the words that sound the same when pronounced but are spelled differently. اللي هي الكلمات اللي نسمعها واحد لكن كتابتها مختلفة، وهذه من الأشياء المهمة في القواعد في الكتابة، زي ما اللي تو apostrophes مهمة في الكتابة، وأيضا homophones مهمة إنك تعرفها في الكتابة عشان ما تلخبط بينها وبين الأخريات. So some examples are there. And also we have to, we have here, and we have see. So for there, over there, you'll find the paper you're looking for. They're going to the party later today. Their parents are away on holiday. So all of there, and there are pronounced the same, but spelled differently. The meaning also is different here. We also have to. We're going to the party tonight. John and Joan have 2 children. They are going to the party too. So also for here are books. Here are books you wanted. Can you hear the sound of the rain on the window? We'll also have see. Can you see the deer running across the field? The sea is very rough today. No one is swimming. نكون خلصنا الهوموفونز اللي هي كلمات تنطق زي بعض لكن تختلف إملاءها ويختلف معناها كذلك. So we're almost at the end. We have one more page. Another rule is to know the difference between I, me, myself. So I, me, myself aren't interchangeable. We usually use I as a subject. Also my friend, we use it as a subject, but myself can't be as a subject. Okay, so here when students are learning English, they will often start the sentence with himself or herself, and this is incorrect, of course. Always start with the name
of the person you're talking about. Okay, here I, me, myself and friends are going to the cinema tonight. This is incorrect, of course. My friends and I are going to the cinema tonight. My friends and I. My friends and I. So I can't come at the first when it's in plural. It should come the second place after the persons you're talking about. So my friends and I. So it's incorrect to say I and my friends are going to the cinema tonight. It's totally incorrect. We shouldn't say that I and my friends. This is incorrect. We should say my friends and I. My friends and I are going to the cinema tonight. So another correct thing is join me for the cafe tomorrow morning. Join me. I have a question here. Which one of the sentences below these two sentences do you think is grammatically correct? We have Matt and I went for a walk. Matt and me went for a walk. Any answer? If you guess the first sentence, you're right. Okay, so Matt and I went for a walk. We never say Matt and me went for a walk. Okay, so if you guess the first sentence, you're right. However, don't stress out if you guessed wrong. It's okay if you said it's wrong. يعني عادي لو أخطأنا في هذه، يعني أحيانا تحصل خطأ، بس أهم شيء دائما نعرف لما نذكر اسم الشخص بنذكر بعد I دائما، مثلا Matt and I، أحمد and I، Sarah and I، okay and Isra. أو يعني كثير من المتحدثين اللغة الإنجليزية الأصليين يخطئون في هذه القاعدة، فعادي يعني، لكن نحن نحاسب أكثر يعني. Reason beyond that why Matt and I is correct and Matt and me is incorrect is that I is a pronoun that serves as a subject of a sentence. I دائما تكون الضمير محل مكان الفاعل، مكان السبجect. So I دائما تكون مكان السبجect. لكن me is a pronoun that serves as an object of a sentence. me دائما مكان الobject، مكان المفعول به وليس مكان الفاعل. فعشان تعرفون ليش I هنا وليست me. طبعا knowing your subjects and objects will help you to use these types of pronouns flawlessly. يعني بتستخدمونها إذا أنتم عرفتوا إن هذا مكانها subject ولا مكانها object، تستخدمونها بإذن الله بدون خطأ. إذا عرفتوا إيش البروناونز اللي تجي مكان السبجكت، إيش البروناونز اللي تجي مكان الobject. So tip number 15 is to learn when to use contractions. Contractions اللي هي لما الكلام يتصغر عشان في speaking، يعني لما نقول there, I'm, you're, okay? So even though that I'm is a contraction, it can't be used to shorten I am every time, okay? Sometimes we need to use it without contraction. We always say this is who I am. This is who I am. We never say this is who I'm. Never, okay? So the next tip is to know the plural of nouns. One incorrect example is my brother has 3 children. Look at the S. That's why it's incorrect. We shouldn't put the S with a plural, like we are making 2 plurals here. The correct sentence is my brother has 3 children without the S, because the singular is child and the plural is children. يعني إذا كانت دائما لازم نعرف إيش الجموع حقة الاسم. بعض الجموع تكون شاذة. المفرد من الطفل اللي هو child، لكن الجمع children ما نزيد عليها s، لكن نزيد عليها تختلف السبيلنج حقها، نزيد عليها عدة أحرف وليس s. Okay, so changing singular forms to plural forms can be a little bit difficult to learn. Okay, we have some examples here you need to memorize. Okay, 1 man, 2 men. 1 woman, 2 women. 1 child, 2 children. Whiches. Look, we didn't add just s. Here we didn't add just s to which. We add es. So all the words that end in ch, we add to it es, not just s. 1 goose, 2 geese. 1 mouse, 2 mice. So all of these examples we add letters, or we change letters, as in men and women. Okay, we add letters in children, witches. Also we change the letters in goose and mouse. Okay, so sometimes we add, sometimes we change. We never add s to a plural form. Okay, so these are the plural of nouns, and they have some rules of spellings, and you need to memorize them. You need to learn the correct spelling, which will help you to master the plural forms. So finally, last but not least,
there are exceptions to the rules. دائما في استثناءات للقواعد. أوكي، ما نقدر نقول هذا قاعدة صحيحة وأبدا ما تختلف. كل القواعد لها استثناءات، وفي قواعد شاذة وفي أسماء شاذة وفي جموع شاذة، فلازم دائما نعرف هذا الشيء. مثلا من قواعد spellings I before E except after C. خلاص، فدائما في كل مثلا الحروف دائما الآي قبل الإي، لكن مع السي تختلف هذه القاعدة فتكون الإي قبل الآي. أوكي، so here most of the words are like use this rule. Okay, but not all the words. This rule does not apply to some words like ancient, science, or society. Okay, so we always learn that the rules of the English language have some exceptions. Okay, so in today's lesson we learn 4 steps to learn grammar. The 4 steps are: have a goal, break the goal down into smaller goals, focus on one topic at a time, then study a few minutes a day. So these are 4 steps to master your learning English grammar. So the second and the last part of the lesson was the advanced grammar rules that confuse most English learners. The rules was at the sentence level and at the word level. كانت القواعد اللي تعلمناها اليوم كانت على مستوى الجملة وتركيبها. مثلا أن الجملة لازم تكون مكتملة، أن الجمل غير المكتملة ما تنفع، أن الجمل لها أزمنة، أن الجمل نقدر نسويها compound sentence، جمل مجموعة عشان تصير جمل أعمق. وبرضو على الورد ليفل اللي هو تعلمنا على الورد ليفل اللي هو كيف ما هي أجزاء الكلام، أنه الكلام ممكن تكون كلمات تتشابه في الصوت لكن تختلف في المعنى وفي الكتابة. أيضا تعلمنا عن preposition أنها لها أجزاء اللي هو أحرف الجر لها أجزاء. وأيضا تعلمنا عن الجموع واختلافها والجموع الشاذة. فإذا تعلمنا على مستوى الجملة وعلى مستوى الكلمة، فالقواعد تكون على مستوى الجملة وعلى مستوى الكلمة. نكون أنهينا درسنا اليوم. هذه references اللي يبغى يرجع من المعلمات أو من الطلبة لها مجموعة مقالات تتكلم عن القواعد اللي استخدمناها اليوم. برضو أسعد أنكم تتابعوني على حسابي. أرفقت السناب كود، أسوي دروس اللغة الإنجليزية غالبا طالبات الثانوي وطالبات التحضير، تتكلم عن القواعد والمفردات، يعني مساعدة لهم، والمهارات عامة اللغة الإنجليزية اللي حاب يتعلم كتعلم فردي، فتكون فيه تقريبا في الأسبوع يصير كم محاضرة يعني. أيضا أشكر يعني مرة أخرى مبادرة تعلم اللغة الإنجليزية، مبادرة في جامعة الملك سعود، على إتاحة الفرصة لي واللقاء معكم. وأتمنى أنكم استفدتوا من الدرس وأنه ما يكون ثقيل وطويل عليكم. يعني بالعادة القواعد ثقيلة لكن لازم نتعلمها عشان نتقن اللغة الإنجليزية. وأتمنى أنكم تتابعوني مع مبادرة اللغة الإنجليزية English Mastery. تقريبا بعد 2.5 أسبوع بقدم مادة على منصة رواق تعنى بتعليم مهارة الاستماع والصعوبات اللي تواجه المتعلمين في مهارة الاستماع. وأيضا يعني تحتوي مبادرة English Mastery يعني مجموعة من المختصين، نخبة يعني منهم تستفيدون منها على شكل كبير، وهي يعني بتفيدكم بإذن الله. وعلى سناب English Mastery بإذن الله في الأسبوعين الجاية بأتكلم عن القواعد، عن أخطاء يرتكبونها دائما المتعلمين اللغة في القواعد، وعن أيضا مواقع إلكترونية مهمة للتدرب على القواعد وتعلم القواعد. فإذا حبيتوا يعني أتمنى أنكم تتابعونا هناك. وأشكر مرة أخرى المبادرة، مبادرة learn by heart يعني لإتاحة الفرصة لي، ويعني أتابعتهم من زمان وما شاء الله جهد يشكرون عليه في الصيف، يعني ما شاء الله وفقهم الله وبالتوفيق لي. الشكر موصول لكم جميعا وللمبادرة، وأتمنى التوفيق لي ولكم. أتمنى أنكم تشرفوني بالمتابعة في حسابي على السناب شات، وعلى أيضا حساب English Mastery على الدروس اللي بأسويها تطوعية. كانت معكم لطيفة الجماز، معلمة لغة إنجليزية ومهتمة بتعليم اللغة الإنجليزية وبالتطوع وبالاتصال الثقافي والتدريب. شكرا لكم جزيلا.